يقول تعالى: كل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. لماذا علماء الشيعة يعادون جبريل عياذا بالله؟ خرج علينا المعمم الشيعي المسمى بأحمد الإمامي وقال أن نعلي عياذا بالله نعلي علي بن أبي طالب التي يطأ بها يعني قد توطأ في النجاسات أفضل من جبريل وميكائيل والملائكة جميعا. علي يدبر الأمر. أقول نعم. وإن علي دبر الأمر؟ وإن الله شنو الملائكة أفضل من علي بن أبي طالب؟ الملائكة بجبرائيل لا تصل إلى نعلي علي بن أبي طالب. وضحت الصورة؟ الملائكة بجبرائيل لا تصل إلى نعلي علي بن أبي طالب. والله يقول فالمدبرات أمرا. نعم، أقول كل ملائكة الله بجبرائيل وميكائيل وإسرافيل لا يصلوا لنعلي علي بن أبي طالب.